سلام سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا غادي نقدم لكم هاد الخبزه السائله الرائعه. في اقل من دقائق كتكون واجده. ان شاء الله كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، ويلا نبداو في المقادير على بركه الله. بسم الله. اول حاجه كنبداو بالحليب، خاصو يكون دافئ. كنضيفو 2 كيسان ديال الحليب، من بعد الخميره يعني خميره الخبز اولا الخميره الفوريه، وملعقه ديال سنيده اولا سكر، ثم الملح. هاد المقادير على حسب الذوق كما العاده، كما ولفتوني كنقول لكم. من بعد كنحاولوا ندمجوا الكل جيدا، كيف ما قلت لكم الحليب يكون دافئ باش تخمر لينا هذيك الخبيزه. فمن بعد كنخلطوا مزيان وغادي نغطيوها لمده 5 دقائق. من بعد هذوك 5 دقائق غادي نمروا نحيدوا، نشوفوا اشنو خاصنا نضيفوا ان شاء الله مع المقادير. اولا غادي نضيفوا بياض بيضه تكون على حسب حرارة المطبخ، ثم ملعقة ديال الزيت النباتي، وهنايا كنضيفوا السانوج اولا الحبة السوداء. هاد السانوج اولا الحبة السوداء تتبقى اختيارية. من بعد غادي نمشيو غادي نضيفوا واحد الكيس ديال الفانيليا، وما نساوش دائما ندمجوا الخليط. خوتي خواتاتي غادي نمروا دابا للدقيق. انا بالنسبه ليا هنا يعني 2 كيسان ونص ديال الدقيق، جاتني واحد الخبزه رائعه هشيشه زوينه بزاف. نتوما الا بغيتو تنقصوا اولا تزيدوا هذاك الاختيار تيبقى ديالكم. وضفت معاهم واحد نصف كأس ديال الدقيق الفينو. كنمزجو جيدا، كنخلطوه، كنحاولوا نجمعوا ديك العجين لان هنا عندنا خبزه سائله. من بعد غنديروا واحد كيس ديال الخميره الكيميائيه، ضروري البنات باش تخمر لينا الخبزه. فصافي دائما ما نساوش، دائما كيف ما العاده كيف ما عودتكم خاصنا نحركوا الخليط باش يندمج الكل جيدا. خوتي خواتاتي ما تنساوش دعمونا كما العاده بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك، وشكرا على التعليقات ديالكم زوينين، كنبغيكم بزاف وتنتمنى لكم السعاده والفرحه يا رب. فهنا ضفت باش نكمل هذاك النصف كأس ديال الدقيق. كيف ما كتعرفوا فانا استعملت 2 كيسان ونص ديال الدقيق. صافي هنا كيبان ليا بان الخليط راه مزيان. غادي نخليوه يخمر مده 15 دقيقه، ومن بعد نتلاقاو باش نوضعوه في الفرن ونشوفوا الشكل النهائي. ان شاء الله كنتمنى يعجبكم. هنا من بعد مرور 15 دقيقه كيف ما كتشوفوا الخليط راه ارتاح. غادي نمروا اللاطه نحضروها. كيف ما كتعرفوا نوضعوا فيها شويه الزيت والدقيق كيف ما هادشي. صافي كنوضعوا الخليط السائل في اللاطه. البنات راه غادي تعجبكم 100%، تنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر كيف ما العاده. زوينه بزاف، خبزه هشيشه سهله ما كتاخذش وقت كتير، يعني الا تعطلتي غادي تصاوبيها في نصف ساعه تكون واجده وحاضره. هنا كنحاول نقاد الشكل ديال الخليط، وفي هذه المرحله ضروري نخليوها واحد 5 دقائق قبل ما ندخلوها للفرن. غير تبعوا معايا الطريقه وراها سهله جدا في التحضير، وحتى المقادير راها موجوده في كل بيت.
فما عليكم إلا تتبعوا الطريقة كيف ما هي، وإن شاء الله غادي تجيكم خبزة ناجحة 100%. هنا خليناها لمدة 5 دقائق، ومن بعد غادي نمروا باش نزينوها بصفار البيضة. هاد التزيين اختياري، تيبقى اختياري، بغيتو تستخدموا صفار بيضة استخدموها، ما بغيتوش غادي تخليو الخبزة عادية. فهاد صفار البيضة غادي يعطيها واحد اللون اللي هو ذهبي زوين. ومن بعد ان شاء الله غادي نمروا لباقي التزيين. من بعد غادي نمشيو هنا غادي نضيفوا جلجلان اولا السمسم والحبه السوداء اولا السانوج. فهاد التزيين على حسب الذوق ديالكم. فهاد الاثناء الفرن خاصو يكون سخون. صافي غادي نكملوا باقي التزيين ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. فكنستمروا بهذه الطريقه. من بعد ما كملنا التزيين هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي، الشكل قبل ما ندخلوها الفرن. كنتمنى يعجبكم. راها ساهله البنات، غير جربوها وكتبوا لي في التعليقات. فغادي نمشيو نوضعوها في الفرن ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. فمن بعد ما خرجنا الخبزة السائلة من الفرن، ها هو الشكل النهائي ديالها. كيف ما كتشوفوا ما خداتش وقت كتير، 20 دقيقة تقريبا. كانت كافية انها تكون واجدة. اللون الذهبي اكثر من رائع. السمسم والحبة السوداء زادوها روعة وعطوها واحد المنظر اللي هو زوين. هشيشه. بطبيعه الحال غادي نوري لكم كيفاش دايره. غادي نوري لكم واحد القطعه منها. ها هي ساهله، هشيشه بزاف، ما خداتش وقت كتير. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كتبوا لي في التعليقات بطبيعه الحال كيف ما العاده. تعليقاتكم زوينين اللي كيشجعونا على الاستمرار. والى عجبكم هذا الفيديو وهذه الوصفه وهذه الخبزه السائله، تنتمناكم دعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك وتشاركوا هذه الوصفه مع الاحباب والاصدقاء باش الكل يستافد. وشكرا لكم بزاف. كيف ما كتشوفوا ها هي الخبزه، راه ما نعاودش لكم، رائعه واكثر من رائعه. وفي امان الله، وإلى الفيديو القادم إن شاء الله، وإلى الوصفة القادمة إن شاء الله. بسلامة بسلامة وإلى اللقاء.